Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inni as'aluka bismika ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Karim ya Muqim ya Azim ya Qadim ya Alim ya Halim ya Hakim ya Sayyidan Sadat ya Mujiban Da'at ya Rafi'ad Darajat ya Aliyal Hasanat ya Ghafiral Khati'at ya Mu'tiyal Mas'alat ya qabilan taubat ya sami'al aswat ya alimal khafiyat ya dafi'al baliyat ya khairal ghafirin ya khairal fatihin ya khairan nasirin ya khairal hakimin ya khairal rasiqin ya khairal warisin ya khairal hamidin ya khairal dhakirin ya khairal musinin ya khairal muhsinin يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا موسئ السحاب الثقال يا من هو شديد المحال يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده أم الكتاب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صلي على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا تيان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته يا من ذل كل شيء لعزته يا من خضع كل شيء لهيبته يا من انقاد كل شيء من خشيته يا من تشققت الجبال من مخافته يا من قامت السماوات بأمره يا من استقرت الأرض بإذنه يا من يسبح الرات بحمده يا من لا يعتدي على أهل مملكته
يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا مجزي العطايا يا واكب الهدايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامي الشكايا يا باعث البرايا يا مطلق الأسارى يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا المجد والثناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفضل والقضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل محموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا مرجى كل مضرود يا عدتي عند سندتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند خيرتي يا غنائي عند افتقاري يا ملجئي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب
رب اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا تليل يا قبيل يا مدير يا منير يا مقيل يا محيل يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا عون المؤمنين يا راكم المساكين يا ملجأ اللاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوات المضطرين يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرأفة والمستعان يا ذا العفو والغفران يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صلي على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقين يا مبين يا مهون يا ممكن يا مزين يا معلن يا مقسم يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عبادته رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن نصاه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قديم يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا
عفوه يا من لا يعبر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يتوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من واسع كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبه يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا موفي العهد يا عالم الصير يا فالق الحب يا راسق الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا عفي يا غني يا ملي يا حفي يا رفي يا زكي يا بديع يا قوي يا ولي يا من أظهر الجميل يا من ستر القبيح يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لم يهتك الصدق يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا ذا النعمة السابغة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابغة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظامة المنيعة يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم الأبرات يا مقيل الأسرات يا ساتر الأورات يا محيي الأموات يا موصل الآيات يا مضعف الحسنات يا ماكي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر
yasir, ya mubashir, ya mudir, ya muqantin, ya muakhir. يا رب البيت الحرام يا رب الشر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الهل والحرام يا رب النور والظلام يا رب التهية والسلام يا رب القدرة في الأنام يا أكرم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أظهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا طغر من لا طغر له يا خرز من لا خرز له يا غياث من لا غياث له يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا أمان من لا أمان له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم يا راحم يا سالم يا حاكم يا عليم يا قاسم يا قابض يا باسط يا عاصم من استعصم يا راحم من استرحم يا غافر من استغفر يا ناصر من استنصر يا حافظ من استحفظ يا مكرم من استكرم يا مرشد من استرشد يا صريخ من استصرخ يا معين من استعان يا مغيث من استغاث يا عزيزا لا يضام يا لطيفا لا يرام يا قيوما لا ينام يا دائما لا يفوت يا حيا لا يموت يا مالكا لا يزول يا باقيا لا يفنى يا عالما لا يجهل يا صامتا لا يطعم يا قويا لا يطوف
Subhanaka ya la ilaha illa anta al-ghaws al-ghaws khalisna minan nar ya rab. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad khalisna minan nar ya rab. Allahumma inni as'aluka bismika ya ahad ya wahid ya syahid ya majid ya hamid ya rashid ya ba'ith ya waris ya dar ya nafi' يا أعظم من كل عظيم يا أكرم من كل كريم يا أرحم من كل رحيم يا عالم من كل عليم يا أحكم من كل حكيم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا ألطف من كل لطيف يا أجل من كل جليل يا أعز من كل عزيز يا كريم انصف يا عظيم المن يا كثير الخير يا قديم الفضل يا دائم اللطف يا لطيف انصر يا منفس الكرب يا كاشف الضر يا مالك الملك يا قاضي الحق يا من هو في عهده وفيه يا من هو في وفائه قوي يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده حميد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صلي على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا عافي يا معافي يا هادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا علي يا باقي يا من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء صائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء هالك إلا وجهه يا من لا مفر إلا إليه
Ya man la mafza illa ilaih, ya man la maqsada illa ilaih, ya man la manja minhu illa ilaih, ya man la yurkhabu illa ilaih, ya man la hawla wa la quwata illa bih, ya man la yusta'anu illa bih, ya man la yutawakkalu illa alaih, ya man la yurja illa hu, ya man la yu'badu illa hu. يا خير المرغوبين يا خير المرغوبين يا خير المظلومين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المنكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المطوين يا خير المستأنسين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاتر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا نادر يا ناصر يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يصفأ النجوى يا من يوقظ الغرقى يا من ينجي الهلكى يا من يشفي المرضى يا من أضحك وأبكى يا من أمات وأحيا يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى يا من في البر والبحر سبيله يا من في الآفاق آياته يا من في الآيات برهانه يا من في الممات قدرته يا من في القبور عبرته يا من في القيامة ملكه يا من في الحساب هيبته يا من في الميزان قضاؤه يا من في الجنة ثوابه يا من في النار إقابه يا من إلي يرف الخائفون يا من إلي يفزع المذنبون يا من إلي يقصد المنيبون يا من إلي يرغب الزاهدون يا من إلي يلجأ المتحيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في عفي يظمأ الخاطئون يا من إلي يسكن الموقنون يا من عليه يتوكل المتوكلون سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب
اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مصيب يا مجيب يا خبير يا بصير يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أقوى من كل قوي يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أرأف من كل رؤوف يا غالبا غير مغلوب يا صانئا غير مصنوع يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قاهرا غير مقهور يا رافعا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا قريبا غير بعيد يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس كمثله نور يا من عطاؤه شريف يا من فعله لطيف يا من لطفه مقيم يا من إنسانه قديم يا من قوله حق يا من وعده صدق يا من عفوه فضل يا من عذابه عدل يا من ذكره حلم يا من فضله عميم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل يا مبتل يا مذلل يا منزل يا منور يا مفضل يا مجزل يا ممهل يا مجمل يا من يرى ولا يرى يا من يخلق ولا يخلق يا من يهدي ولا يهدى يا من يحيي ولا يحيى يا من يسأل ولا يسأل يا من يظلم ولا يظلم يا من يجير ولا يجار عليه
يا من يقضي ولا يضى عليه، يا من يحكم ولا يكام عليه، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا نعم الحسيب، يا نعم الطبيب، يا نعم الرقيب، يا نعم القريب، يا نعم المجيب، يا نعم الحبيب، يا نعم الكفيل، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النصير، يا سرور العارفين، يا من المحبين، يا أنيس المريدين، يا حبيب التوابين، يا رازق المقلين، يا رجاء المذنبين، يا قرة عين العابدين، يا منفسان المكروبين، يا مفرجان المخمومين، يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. صل على محمد وآل محمد، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا يا رب النبيين والأبرار، يا رب الصديقين والأخيار، يا رب الجنات والنار، يا رب الصغار والكبار، يا رب الحبوب والثمار، يا رب الأنهار والأشجار، يا رب السحار والكفار، يا رب البراري والبحار، يا رب الليل والنهار، يا رب الأعلان والأسرار، يا من نفذ في كل شيء أمره، يا من لحق بكل شيء علمه، يا من بلغت إلى كل شيء قدرته، يا من لا تعصي العباد نعمة، يا من لا تبلغ الخلائق شكره، يا من لا تدرك الأفهام جلاله، يا من لا تنال الأوهام كنها، يا من العظمة والكبرياء رداؤه، يا من لا ترد العباد قضاء، يا من لا ملك إلا ملكه، يا من لا عطاء إلا عطاؤه، يا من له المثال الأعلى، يا من له صفات العليا، يا من له الآخرة والأولى، يا من له الجنات المأوى، يا من له الآيات الكبرى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من له الحكم والقضاء،
يا من ملك الهوى والفضاء يا من ملك الأرض والسرى يا من له السماوات العلى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا صبوح يا قدوس يا من في السماء عظمته يا من في الأرض آياته يا من في كل شيء تلائله يا من في البهار عجائبه يا من في الجبال خزائنه يا من يبدأ الخلق ثم يعيده يا من إليه يرجع الأمر كله يا من أظهر في كل شيء لطفة يا من أحسن كل شيء خلقا يا من تشرف في الخلائق قدرته يا حبيبا من لا حبيب لك يا طبيبا من لا طبيب لك يا مجيبا من لا مجيب لك يا شفيق من لا شفيق لك يا رفيق من لا رفيق لك يا مغيث من لا مغيث لك يا دليل من لا دليل لك يا أنيس من لا أنيس لك يا راكم من لا راكم لك يا صاخب من لا صاخب لك يا كافي من استكفى يا هادي من استهدى يا كالي من استقلى يا راعي من استرى يا شافي من استشفى يا قاضي من استقضى يا مغني من استغنى يا موفي من استوفى يا مقوي من استقوى يا ولي من استولى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق يا فاتق يا راتق يا سابق يا سامق يا من يقلب الليل والنهار يا من جعل الظلمات والأنوار يا من خلق الظل والحرور يا من سخر الشمس والقمر يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم
يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من ليس له شريك في الملك يا من لم يكن له ولي من الذل يا من يعلم مراد المريدين يا من يعلم ضمير الصامتين يا من يسمع ونين الواهنين يا من يرى بكاء الخائفين يا من يملك هوائج السائلين يا من يقبل عذر التائبين يا من لا يصلح عمل المفسدين يا من لا يدي أجر المحسنين يا من لا يبعد عن قلوب العارفين يا أجود الأجودين يا دائم البقاء يا سامع الدعاء يا واسع العطاء يا غافر الخطاء يا بديع السماء يا حسن البلاء يا جميل الثناء يا قديم السناء يا كثير الوفاء يا شريف الجزاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صلي على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا من خلقني وسواني يا من رزقني ورباني يا من أطعمني وسقاني يا من قربني وأدناني يا من أصمني وكفاني يا من حفظني وكلاني يا من عزني وأغناني يا من وفقني وهداني يا من أناسني وآواني يا من أماتني وأحياني يا من يحق الحق بكلماته يا من يقبل التوبة عن عباده يا من يحول بين المرء وقلبه يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله يا من لا معقب لحكمه يا من لا راد لقضائه يا من انقاد كل شيء لأمره يا من السماوات مطيات بيمينه يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته يا من جعل الأرض مهادا يا من جعل الجبال أوتادا يا من جعل الشمس سراجا يا من جعل القمر نورا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا
عشا يا من جعل النوم سباتا يا من جعل السماء بناء يا من جعل الأشياء أزواجا يا من جعل النار مرصادا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا منيع يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير يا حيا قبل كل حي يا حيا بعد كل حي يا حي الذي ليس كمثله حي يا حي الذي لا يشارك حي يا حي الذي لا يحتاج إلى حي يا حي الذي يميت كل حي يا حي الذي يرزق كل حي يا حي لم يرث الحياة من حي يا حي الذي يحيي الموتى يا حي يا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم يا من له ذكر لا ينسى يا من له نور لا يضفى يا من له نعم لا تعد يا من له ملك لا يزول يا من له ثناء لا يحصى يا من له جلال لا يكيف يا من له كمال لا يطرف يا من له قضاء لا يرد يا من له صفات لا تبدل يا من له نعوت لا تغير يا رب العالمين يا مالك يوم الدين يا غاية الطالبين يا ظهر اللاجئين يا مدرك الهاربين يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المتطهرين يا من يحب المحسنين يا من هو أعلم بالمهتدين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مقيض يا مغيظ يا معيز يا مضل يا مبدئ يا معيد يا من هو أحد بلا ضد يا من هو فرض بلا ند
يا من هو صمت بلا عيب يا من هو وتر بلا كيف يا من هو قاض بلا حيف يا من هو رب بلا وزير يا من هو عزيز بلا ظل يا من هو غني بلا فضل يا من هو ملك بلا عزل يا من هو موصوف بلا شبيه يا من ذكره شرف للذاكرين يا من شكره فوز للشاكرين يا من حمده عز للحامدين يا من طاعته نجاة للمطيعين يا من بابه مفتوح للطالبين يا من سبيله واضع للمنيبين يا من آياته برهان للناظرين يا من كتابه تذكرة للمتقين يا من رزقه عموم للطائعين والعاصين يا من رحمته قريب من المحسنين يا من تبارك اسمه يا من تعالى جده يا من لا إله غيره يا من جل ثناؤه يا من تقدس أسماؤه يا من يطوم بقاؤه يا من العظمة بهاؤه يا من الكبرياء رداؤه يا من لا تحصى آلاؤه يا من لا تعد نعماؤه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد يا ذا العرش المجيد يا ذا القول السديد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا البنس الشديد يا ذا العهد الوعيد يا من هو الولي الحميد يا من هو فعال لما يريد يا من هو قريب غير بعيد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بظلام للعبيد يا من لا شريك له ولا وزير يا من لا شبيه له ولا نظير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا جابر العظم الكثير يا عصمة الخائف المنير
المستجير يا من هو بعبادي خبير بصير يا من هو على كل شيء قدير يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسم يا ذا البأس والنقم يا ملهم العرب والأجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت الحرام يا من خلق الأشياء من العدم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا يا من أنعم بطوله يا من أكرم بجوده يا من جاد بلطفه يا من تعزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بهرمه يا من تنا في علوه يا من علا في تنوه يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعز من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يصور في الأرحام ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من جعل الملائكة رسلا يا من جعل في السماء فروجا يا من جعل الأرض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء عمدا يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء أددا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا
فرد يا وطر يا صمد يا سرمد يا خير معروف أريف يا أفضل معبود عبيد يا أجل مشكور شكير يا عز مذكور ذكير يا أعلى محمود حميد يا أقدم موجود طليب يا أرفع موصوف وصيف يا أكبر مقصود قصيد يا أكرم مسؤول سئيل يا أشرف محبوب أريم يا حبيب الباكين يا سيد المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا ممسأ المرهوفين يا موجيا صادقين يا أقدر القادرين يا عالم العالمين يا إله الخلق أجمعين يا من على فقهر يا من ملك فقدر يا من بطل فخبر يا من عبد فشكر يا من عصي فغفر يا من لا تهويه الفكر يا من لا يدركه بصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا بارئ يا دارئ يا باذخ يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا ناهي يا من لا يعلم الغيب إلا هو يا من لا يصرف السوء إلا هو يا من لا يخلق الخلق إلا هو يا من لا يغفر الذنب إلا هو يا من لا يتم النعمة إلا هو يا من لا يقلب القلوب إلا هو يا من لا يدبر الأمر إلا هو يا من لا ينزل الغيث إلا هو يا من لا يبسط الرزق إلا هو يا من لا يحيي الموتى إلا هو يا معين الضعفاء يا صاحب الغرباء يا ناصر الأولياء يا قاهر الأعداء يا رافع السماء يا أنيس الأصفياء يا حبيب الأنقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء يا كافيا من كل شيء
Ya qaiman ala kulli syai, ya man la yushbihuhu syai, ya man la yazidu fi mulki syai, ya man la yakhfa alaihi syai, ya man la yanqusu min khazainihi syai, ya man laysa kamithlihi syai, ya man la ya'zubu عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صلي على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا معطي يا مغني يا مغني يا مفني يا محيي يا مرضي يا منجي يا أول كل شيء وآخرة يا إله كل شيء ومليكه يا رب كل شيء وصانع يا بارئ كل شيء وخالقه يا قابض كل شيء وباسطه يا مبدئ كل شيء ومعيدا يا منشئ كل شيء ومقنطرا يا مكون كل شيء ومحولا يا محيي كل شيء ومميتا يا خالق كل شيء ووارثا يا خير ذاكر ومذكور يا خير شاكر ومشكور يا خير حامد ومحمود يا خير شاهد ومشهود يا خير داء ومدعو يا خير مجيب ومجاب يا خير مونس وأنيس يا خير صاحب وجليس يا خير مقصود ومضروب يا خير حبيب ومحبوب يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن أطاعه حبيب يا من هو إلى من أحبه قريب يا من هو بمن استفضه رقيب يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو بمن نصاه هليم يا من هو في عظمته رحيم يا من هو في حكمته عظيم يا من هو في إحسانه قديم يا من هو بمن أراده عليم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صلي على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب
اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مراقب يا مقلب يا معقب يا مرتب يا مخوف يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير يا من علمه سابق يا من وعده صادق يا من لطفه ظاهر يا من أمره غالب يا من كتابه محكم يا من قضاؤه كائن يا من قرآنه مجيد يا من ملكه قديم يا من فضله عميم يا من عرشه عظيم يا من لا يشغله سمع عن سمع يا من لا يمنعه فعل عن فعل يا من لا يلهي قول عن قول يا من لا يفلته سؤال عن سؤال يا من لا يحجبه شيء عن شيء يا من لا يمرمه إلحاق الملحين يا من هو غاية مراد المريدين يا من هو موتى إمام العارفين يا من هو منتهى طلب الطالبين يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين يا حليما لا يجل يا جوادا لا يبخل يا صادقا لا يخلف يا وهابا لا يمل يا قاهرا لا يغلب يا عظيما لا يوصف يا عدلا لا يخيف يا غنيا لا يفتقر يا كبيرا لا يصغر يا حافظا لا يغفر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآل محمد خلصنا من النار يا رب يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين